مساء الورد والعافية. طبعا صار هواية انا مطلع وياكم فيديو، هذا اكيد كل الناس لازم تسمعه. تعرفون انا مكتبي هذا مكتب موقع صباح النيات الحسنة الاجتماعي. بالنسبة لي طول فترة هاي السنين تعرفون من داعمني؟ داعمني النساء العراقيات. واكو ناس يقول لك صباح الدليمي داعميها رجال اعمال، داعميها رجال اعمال بالمنطقة الحرة، داعميها من برا، داعميها من دول العالم. عمي ترى لا دول العالم ولا رجل اعمال ولا، فقط ثلاث نساء عراقيات اللي يجيبن الحصص التموينيه وبعض الصديقات وايضا اهلي. فأنا بالنسبة لي حاليا ما عندي اي دعم في مكتبي، لا تقولوا لي ابد ما عندي. فانا اعتذر من كل العوائل العراقية اللي يقولون اكو دعم في مكتب صباح النيات الحسنة.